بصوا حبايبي، بعد ما خلصت الفراخ بتاعتي جبت شويه عيش بتاعي، العيش اللي هو البلدي بتاعنا اللي احنا بنجيبه ده. ده تاني يوم ليه انا بجيب العيش يا حبايبي بفركه كده زي ما انت شايفه كده اهو، ما ببلهوش ميه للطيور بتاعتي. بفرك العيش كده اهو يا حبيبه قلبي، ما ببلهوش ميه. لو بليت العيش ميه بيعمل ديدان في بطن الطير بتاعك وبيعمل له اسهال اكتر، ما بينفعش. ليه؟ لان العيش ده طبعا يا حبيبه قلبي بيبقى فيه نسبه من الخميره، طبعا على بتحطي الاكل وكده مع الحر اللي احنا فيه ده، الاكل بيقعد قدام الطيور بتاعتك ساعتين ولا حاجه، فالخميره دي بتتحلل طبعا وبتبوظ وبتعمل عفونه كده للعيش وبتعمل عفونه اصلا للطير بتاعك، يبقى انت كده اذيتيه. فعلى ايه؟ انا كده كده حبيبه قلبي ببيت العيش كده، والتاني يوم كده بفركه او بنشفه قوي وبدقه، يعني في كلتا الحالتين ما بحطوش، ما بلنوش، ما بحطوش واريح نفسي. خلاص هناخد العيش ده يا حبايبي هحطه في الشنطه، يلا بينا نطلع فوق على السطح. بصوا حبايبنا، بعد ما خلصت طبعا عمايل الفراخ بتاعتنا طلعت للطيور بتاعتي. طبعا ده مش اول مره اطلع لهم، دي تاني مره. الوقت تقريبا الساعه 3 كده. خلاص حبيت بس اشارككم باقي الفيديو معايا يا حبايبي. الحمام بتاعي طلعته بره اهو بسم الله ما شاء الله اهو يا حبايبي. هنا عندي زغلوله اهي طالعه لسه جديده اهي، شايفينها. وهنا زغلولتين صغيرين. وهنا الارنبه والده، الارنبه والده اهي، بس انا مش عايزه العب في عيالها. بسم الله ما شاء الله، هحاول اوريها لكم. بسم الله اهو، هحاول اوريكم واحده منها، هي والده ما شاء الله 4 اهو يا حبايبي، عندهم 4 ايام اهو اهو. خلاص انا كنت جايباهم طبعا عامله حساب ان هي مش هتولد، الارانب كنت جايباها ب10 جنيه يا حبايبي. لقيتها طبعا ايه ولدت وحطيتهم هنا على الارض، فانا حطيت لها الصفيحه دي اهي، والده 4 حطيت لها الصفيحه دي، ولقيتها بعد كده هي نتفت من الريش بتاعها وايه وولدت، يعني ايه خدت عيالها وحطيتهم في الصفيحه اهو يا حبايبي. حبيت اوريكم بس. المهم يا حبايبي بصوا بقى، طلعت للطيور بتاعتي انا الظهر كده ما بحط لهمش اكل كتير، خلاص فتره بالليل هي اللي بحط لهم الاكل فيها. طبعا طلعت الصبح حط لهم اكل كلوه، خلاص هحط لهم بس يا حبايبي وجبه بس معاكم كده خفيفه. العيش طبعا اللي هو العيش اللي هو المفروض دوت اهو، حط عليه شويه دشيشه على شويه طبعا علف اهو، اقلب كده دشيشه على علف. خلاص هقلب كويس قوي واخد الاكل بتاعنا ده بتاع كل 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 كل. هيجوا دلوقتي حبايبي احط لهم ياكلوا. خلاص انا بالنهار ما بحطش اكل كتير بصراحه، بحط وجبه الصبح بس قلت عشان اوري برضو ايه، اوري يا حبايبي برضو. بسم الله اهو يا حبايبي، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. خلاص كتاكيتنا دي يا حبايبي عمرها 1.5 شهر دلوقتي، كمان 15 يوم وهنطعمها عشان الانفلونزا الطيور ان شاء الله يا حبايبي. لما اجي اطعمها هوريكم برضو كل حاجه. بسم الله ما شاء الله اهو. نهري بقى الاكل هنا، الارض نضيفه كده كده، وده ليمون اهو يا حبايبي. بسم الله الرحمن الرحيم اهو تمام. يلا حبايبي كده بسم الله ما شاء الله. ادي الارنبه اللي بقول لكم عليها اهي يا حبايبي والده، الارنبه السوداء دي اهي. بصوا يا حبايبي مش اهي اهي، بصوا عايزه اوريكم من قريب. بصوا يا حبايبي نحله من ورا هي ازاي، سبحان الله. بصوا هي اول ما ولدت ما نحلتش خالص، انا ساعدتها نحلت لها حبه كده من قدام. ببص تاني يوم يا حبيبي انا بحاول اكبرها، تاني يوم بصوا لقيتها نحله بصوا من ورا ونحله شعر كتير جدا جدا. بصوا عايزه احاول اوريكم. بصوا يا حبايبي لقيتها نحله شعر كتير جدا، قلت ايه كويس يعني ايه الارنبه دي ما شاء الله الله اكبر عليها كويس اهي. مش عارفه امسكها لكم، هي ايه اهي باينه حتى. ماشي يا حبايبنا. طبعا حبايبي سيبت الحمام بتاعنا دوت كده كله هياكل مع بعضيه. اخر اليوم احط لهم العلفه بتاعه الحمام بتاعتهم زي ما انتم شايفين كده. ماشي يا حبايبنا. طبعا بصوا بقى المنظر الحلو ده ما شاء الله الله اكبر. بصوا يا حبايبي بسم الله الكاميرا، بصوا ما شاء الله. بصوا بتاكل عيالها، حمامه بتاكل عيالها بسم الله ما شاء الله. والتانية قعدت على عيالها، انا كنت لسه موريهم لكم اهو باينين حتى اهو ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله.
بسم الله ما شاء الله. خلاص يا حبايبي، اقدر كده اختم لكم الفيديو واقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في حفظ الله ورعايته حبايبنا، ما تنسوناش في اللايك، تنسونا في الاشتراك، وتنسونا في كومنت حلو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.